نبدا قولي كيف كافة البشر باسم رحيم الرحمن، خالق كل شي مزيان، وصلات احلى النبي العامر، وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بالشان، بيني وبينك بيبان زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان مرار وعد بشبان. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم. أولا وقبل كل شيء كنشكر الناس الجدد اللي انضموا للقناة ونقول لكم مرحبا بكم. جيتوا العنوان المناسب في جعبتي، الكثير والكثير أقدمه لكم. كنشكر الناس اللي معايا من بدايتي حتى لدابا، الشكر الجزيل والتقدير، وكلمة شكر قليلة جدا في حقكم. اليوم بغيت نتقاسم معكم واحد الشاي معجزة لعلاج نزلة البرد، ووصفة للسعال أو الكحبة اللي كتبقى دائما مر البرد. ما تعرفوا شنو هي؟ تبعوا الفيديو حتى الاخر. نتمنى لكم فرجة ممتعة، وكما العادة قبل ما نبدا ونصلي على الحبيب المصطفى عليه أزكى الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صوب معكم الشاي لنزلات البرد والروح والسعال اللي عنده مشاكل من السعال وقت الرواح وقت البرد، وهو السعال كتبراي وكتولي بخير، ولكن الكحبة السعال كيبقى مدة طويلة ما كيبغيش يمشي. جبت لكم اليوم الحل هذاك المشكل، داك السعال اللي ما كيبغيش يمشي. غادي نشارك معكم واحد الشاي اللي هو رائع رائع جدا بالتجربة، كنستعملو انا شخصيا. وراتو ليا جزاه الله خير الجزاء، انسانه كبيره. توليا كنت مشيت عندهم واحد المره، كان فيا السعال ما بغاش يطلق مني، جبت فيه تقريبا شي شهرين ولا 3 شهور وانا غير كنكحب ما بغاش يمشي. استعملت جميع الادويه كاع اللي مشيت عند الطبيب اللي عطاني استعملته، اللي سمعته استعملته، ما بغاش يمشي. حتى استعملت الوصفه اللي عطاتني السيده وحمدت الله وشكرته، وما بغيتش نخبيها غير عندي، نتقاسمها معكم ايضا باش تعرفوها وتجربوها وتستعملوها بالشفاء العاجل ان شاء الله للجميع. نتقاسم معكم جوج وصفات. اول حاجه تقدري تستعمليه كشاي تشربيه، وثاني حاجه تقدري تستعمليه مع العسل الحر. وهذا المكون هو الرئيسي في هاد جوج وصفات. عندي هنا حرقسوس، هذا حرقسوس مطحون، جبته من المغرب، طحنته على المطحنه في المغرب وجبته معايا. كيتباع حتى هنايا ولكن تيكونوا مضافين ليه مواد حافظه واشياء اخرى. من الافضل انك تشريه وتعطيه المطحنه يطحنوه لك ديريكت وتعرفي اشنو فيه. عندي هنايا الحامض، وعندي هنايا سكينجبير، نعناع، غير اختيارك، بغيتي تزيدي زيدي، ما بغيتيش تقدري تكتفي فقط بهاد 3. معكم هاد الشيء ان شاء الله، وغنوريكم الوصفه الثانيه اللي كندير ايضا بحرقسوس، اللي تقدري تاخديها في الليل قبل ما تمشي تنعسي، تاخدي معلقه منها وتمشي تنعسي. الحمد لله غتنعسي بخير وعلى خير، ما عندك حتى شي مشكل من السعال اللي تسقاو. يلا نبداو بسم الله. اول حاجه عندي هنايا البراد، اي براد عندكم. انا علاش كنستعمل هذا؟ حيت فيه هاد الصفايه هذه ما كتخليليش الشوائب يدوزو، كيكون ساهل عليا. اول حاجه غادي ندير النعناع هو الاول هنا لتحت، وايضا السيترون، ومن بعد ندير الزنجبيل هنا، وحرقسوس. حرقسوس عندي معلقه كبيره، وغنكب عليه الماء السخون، نخليه وندير فوق البطيطي. الشاي ديالنا من بعد ما طاب شربي قد ما بغيتي تشربي، كاس 2 3 اللي حبيتي واللي بغيتي تشربي، ما فيه حتى شي مشكل.
شاي صحي لذيذ في المذاق. هذا ما تحتاجوا تزيدوا ليه لا عسل لا سكر لا حتى حاجه، الرقصوص تيكون حلو. الشاي شربيه بالصحه والله يشافي الجميع يا ربي. والوصفه الثانيه غادي نتقاسمها معكم ونحطها لكم ايضا في نفس الفيديو، الفائده تكون في واحد الفيديو. الوصفه الثانيه كالتالي. هنا عندي العسل الحر، عسل حر ماشي العسل ديال السكر. عندي العسل الحر معلقه كبيره ولا 2 معالق الكميه اللي بغيتو. انا عندي حرقسوس مطحون، اوكي، غندير منه 2 معالق صغار يعني واحد معلقه كبيره. غنخلط هاد العناصر مع بعضياتهم حتى نحصل على واحد البوماط، وهذه هي اللي غادي تبقى تاكلو قبل ما تمشي تنعس. معلقه او وقت ما شداتك الكحبه او السعال تاخذ منها معلقه. نخلطو مزيان حتى تحصلي على بوماط. بنتي راه كتكحل في الفيديو هذا، صوبتو دابا لبنتي لحقاش مريضه من البارح ضربها الرواح وشداتها الكحبه، صوبتو ليها باش نعطيه لها، وصوبت لها ايضا الشاي باش نعطيه لها. دابا هاد الوقيته هادي الوقيته ديال نزلات البرد، الوقيته ديال السعال، الوقيته ديال الرواح. الله يشافي الجميع يا ربي. وشكرا لكم على المتابعه والكومونتيرات واللايكات. اللي كيخلي اللايك واللي كيكتب كياخذ من وقته وكيكتب كومونتير، جزاكم الله خير الجزاء. وكل شيء تفعله في هذه الدنيا صدقه، كلمه طيبه صدقه، حرف كتبتيه طيب لك فيه الاجر والثواب. غتاخذ منه معلقه مثلا بحال هكا وتاكلها في وقيته اللي حسيتي بها شاد داك الكحبه او السعال او قبل النوم. وقت ما بغيتي تمشي تنعس تاخذ لك معلقه، الكميه نتوما كتحكموا فيها. انا غير وريت لكم فقط اكزامبل مثال، وانتم تتحكموا في الكميه اللي بغيتو. بغيتو ديروا القريعه كامله ديال العسل وتخلطوها وكل مره تاكلوا منها، بغيتو ديروا كل مره كميه وفاش تسالي ديروا كميه اخرى، لكم حريه الاختيار. هذا هو علاج السعال. تقاسمت معكم الشاي وتقاسمت بالعسل الحر والحرقسوس، ولا داعي للحلف وما كنبغيش نحلف. هاد الوصفه علاج للسعال 100%. اللي عنده السعال جربها وردوا عليا في التعاليق في الكومونتير واش كان بصح علاج ولا لا. او تشربوا الشاي الا فيكم الرواح ضربكم البرد. وايضا للسعال ما شاء الله تبارك الرحمن. اتمنى الوصفه راقت اعجابكم، استفدتوا شي حاجه، فدتكم بشي حاجه، تقاسمت معكم معلومات جدا قيمه. اتمنى لكم فرجه ممتعه وشكرا على المشاهده والمتابعه. يتجدد لقاؤنا ان شاء الله في فيديو قادم ان كان في العمر بقيه. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تركتكم بين ايادي الرحمن ليرعاكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.